بسم الله الرحمن الرحيم. يا خالق يا بارئ يا مفتح الأبواب، يا سلام يا مؤمن يا مفتح الأبواب، يا مدبر يا شديد يا مفتح الأبواب، يا مصور يا مفيد يا مفتح الأبواب، يا قاضي يا عادل يا مفتح الأبواب، يا فاصل يا واصل يا مفتح الأبواب، يا مهيمن يا عزيز يا مفتح الأبواب، يا حسيب يا بديع يا مفتح الأبواب، يا مجيب يا رقيب يا مفتح الأبواب. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين، وإياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي عرفني نفسا ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. يا حي يا قيوم. يا خالق يا بارئ يا مفتح الأبواب، يا سلام يا مؤمن يا مفتح الأبواب، يا مدبر يا شديد يا مفتح الأبواب، يا مصور يا مفيد يا مفتح الأبواب، يا قاضي يا عادل يا مفتح الأبواب، يا فاصل يا واصل يا مفتح الأبواب، يا مهيمن يا عزيز يا مفتح الأبواب، يا حسيب يا بديع يا مفتح الأبواب، يا مجيب يا رقيب يا مفتح الأبواب. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين، وإياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي عرفني نفسا ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك
وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك يا حي يا قيوم يا خالق يا بارئ يا مفتح الأبواب يا سلام يا مؤمن يا مفتح الأبواب يا مدبر يا شديد يا مفتح الأبواب يا مصور يا مفيد يا مفتح الأبواب يا قاضي يا عادل يا مفتح الأبواب يا فاصل يا واصل يا مفتح الأبواب يا مهيمن يا عزيز يا مفتح الأبواب يا حسيب يا بديع يا مفتح الأبواب يا مجيب يا رقيب يا مفتح الأبواب لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك يا حي يا قيوم يا خالق يا بارئ يا مفتح الأبواب يا سلام يا مؤمن يا مفتح الأبواب يا مدبر يا شديد يا مفتح الأبواب يا مصور يا مفيد يا مفتح الأبواب يا قاضي يا عادل يا مفتح الأبواب يا فاصل يا واصل يا مفتح الأبواب يا مهيمن يا عزيز يا مفتح الأبواب يا حسيب يا بديع يا مفتح الأبواب يا مجيب يا رقيب يا مفتح الأبواب لا إله إلا الله الملك الحق المبين
لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم يا خالق يا بارئ يا مفتح الأبواب. يا سلام يا مؤمن يا مفتح الأبواب. يا مدبر يا شديد يا مفتح الأبواب. يا مصور يا مفيد يا مفتح الأبواب. يا قاضي يا عادل يا مفتح الأبواب. يا فاصل يا واصل يا مفتح الأبواب. يا مهيمن يا عزيز يا مفتح الأبواب. يا حسيب يا بديع يا مفتح الأبواب. يا مجيب يا رقيب يا مفتح الأبواب. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم